وكتخفف التوتر باش كتريحنا من الاعراض اللي كنحسوا بها. غادي يساعدكم اكثر وغادي يخلصكم ايضا من الام الصدر، كتخفف السعال والالتهابات وكتحسن صحة الرئة، بالاضافة الى انها كتخفف من وجع الراس. اهلا وسهلا بكم. حنا عارفين الان في هذه الفتره اولا فصل الشتاء نقدروا نمرضوا بالزكام وكتكون عندنا اعراض مثل التهاب الحلق وكحه وسيلان الانف، ويمكن يكون حتى وجع الراس. وبجميع الحالات من الاحسن اننا نشخصوا الحاله وكذلك نقوم بهذه الاشياء اللي غنشارك معكم من اجل تعزيز جهاز المناعه ونحميو راسنا من الاعراض. اول حاجه نقوم بها اذا بدينا كنحسوا بالاعراض بدات كتبان، لازم نوضعوا رجلينا بماء ساخن به ملح، لان هذه الخطوه كتحفز الدوره الدمويه بالجسم وكتسحب البروده وكتخلينا نحسوا بالدفء وكتخفف التوتر باش كتريحنا من الاعراض اللي كنحسوا بها. وعندي لكم مشروب اذا شربتوه مرتين باليوم غادي يساعدكم اكثر وغيخفف من السعال، وهو طبعا مشروب ذات مذاق غير مرغوب فيه ولكن فعال وغادي يخلصكم ايضا من الام الصدر. غتشربوه مرتين باليوم لفتره اسبوع كامل. ولتحضير المشروب غادي نحتاجو ملعقتان من اليانسون وحامض او لا ليمونه وزنجبيل طري. غادي ناخدو ملعقتان من اليانسون، غادي نضيفوا عليهم حبة واحدة من الحامض تكون مغسولة مزيان ونقطعوها مع القشرة ديالها، وغادي نزيدوا أيضا قطعة من الزنجبيل وغادي نصبوا عليهم ماء ساخن جدا. غادي نغطيوه ونتركوه حتى كيبرد جيدا، نصفيوه وقت ما نبغيو نشربوه نسخنوه او لا ندفيوه ثم نشربوه. وعلى الرغم من ان المذاق خايب ولكن المشروب مفيد، غادي تصبروا وتشربوه. وايضا هناك طريقه جد مفيده واللي هي مطهر الجو ومطهر النفس والصدر، وغادي تعملوهم بنفس العشبه، فقط الطريقه هي اللي كتختلف. واول طريقه غادي نحتاجو عشبه الكينه او لا الكاليتوس. غناخدو الاوراق ديالها وغادي نغليوها في الماء لمده دقيقتان ونعملوا راسنا فوق البخار مع تغطيه الراس بمنشفه، وغادي نستنشقوها. غادي تخفف لينا السعال ونزله البرد وغنحسوا بنوع من التحسن. وايضا الكاليتوس كيتستعمل كمطهر للجو، والكثير من الناس كيعملوها تغلى في الماء وكيفتحوا نوافذ البيت لتطهير الجو. وحتى نتوما اعتمدوا هذه الطريقه لانها جد مفيده وكتساعد على اننا نتحسنوا. وباختصار غادي نقول لكم بعض منافع الكينه اللي هي تخفيف الاحتقان بالانف، وايضا كتخفف السعال والالتهابات وكتحسن صحه الرئه، بالاضافه الى انها كتخفف من وجع الراس. ومن اهم المعلومات عليها كتقوي المناعه. واذا ما كنتوش كتوفروا على الكاليتوس او الكينه وبغيتوا تطهروا الجو، تقدروا تاخذوا بخاخ كحول وتزيدوا عليه اي زيت معطر من 4 إلى 5 قطرات، وغنرشوه في جميع اركان البيت. وما تنسوش تفتحوا النوافذ. والان غادي نقول لكم شنو اللي لازم تجنبوه اذا كانت عندكم اعراض المرض. فممنوع انكم تشربوا القهوه او لا اي مصدر اخر من الكافيين، وتقدروا تشربوا حاجه سخونه طبعا ولكن بعدوا فقط على الكافيين في هذه الفتره. وبعدوا على الاكل اللي كيحتوي على زيوت بما في ذلك المقالي، وحاولوا تاخذوا اكل اللي يكون سهل الهضم لان الجسم ديالنا كيكون عيان. ناخذوا مثلا شوربه او لا حساء او لا الرز وغيرها من الوجبات اللي كتكون خفيفه. وبعدوا على الماء البارد والمشروبات البارده عامه، وكثروا من شرب الماء الدافئ ومشروبات ساخنه غادي يدفيونا ويساعدونا على التخلص من المرض. وفي هذه الفترة عطيو الراحة لراسكم ونساو كل شيء، لأننا عارفين في الحياة كتكون عندنا الكثير من المشاغل والالتزامات، ولهذا في هذه الفترة ضروري نوقفوا كل شيء كيحتاج منكم تبذلوا جهد وارتاحوا وحاولوا ترخيوا أعصابكم وبعدوا على الصداع وخذوا طاقة إيجابية من راسكم باش نرجعوا للنشاط ديالنا إن شاء الله. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا، وإلى الفيديو القادم إن شاء الله. مع السلامة.